في يناير من عام 2021 كان الظهور الأول على الشاشات. منذ عام 2005 والجزائريون وربما العرب يسمعون بأفواج المناورات العملياتية الجزائرية دون أن يروا رجالها، حتى جاءت اللحظة. ها هم الذين يلقبون برجال الظل، أحد أشرس رجال الجزائر والعالم، منفذ المهام المستحيلة. اختاروا أن يكونوا رجالا غير عاديين أو خارقين كما يوصفون، فخضعوا لأكثر التدريبات العسكرية قوة وشراسة وصرامة في العالم. نفذوا مهاما باستراتيجيات معقدة، بعض تفاصيلها ما زال لغزا يحير الكثير من المؤسسات العسكرية بحسب محللين عسكريين، باستخدام أخطر وأكثر الأسلحة الفريدة المتطورة في العالم. فمن هم رجال نخبة القوات الخاصة الجزائرية؟ ممن كانت بوادر شهرتهم تنفيذ عملية تيغين تورين التي أحبطت إحدى أكبر الهجمات الإرهابية بتاريخ الجزائر المعاصر. دلتا وألفا العربيتان. في 2 نوفمبر من عام 2005 كان ميلاد أفواج المناورات العملياتية. لتغدو هذه الأفواج ممثل وحدات القوات الخاصة الجزائرية لعمليات المغاوير، وتتبع للقوات البرية الجزائرية، بحيث تتسع صلاحياتها لتتدخل في كل مكان من التراب الوطني الجزائري. وكانت باكورة الأفواج الوليدة الفوج 104 للمناورات العملياتية ومقره بوغا. وظل مقاتل هذا الفوج يتلقون تدريباتهم في الجزائر طيلة 5 أعوام، قبل أن تنتقل تدريباتهم بين عامي 2010 و2012 إلى الولايات المتحدة، حيث باتوا ممثلين لإحدى أشرس النسخ لقوات دلتا الأمريكية. كما تلقوا تدريبات على يد القبعات الخضر الأمريكية بمقر بوغار. وفي عام 2016 كان ميلاد الفوج 116 للمناورات العملياتية، ليحل محل فرقة التدخل الخاص GIS المنحلة آنذاك والتابعة للمخابرات الجزائرية. فبات الفوج 116 أحد أفواج نخبة المغاوير للقوات الخاصة، وامتداد لجهاز GIS بعد تطعيم الفوج ببعض من أفراده أصحاب الباع العالي بمكافحة الإرهاب، ما جعل هذا الفوج المدرسة الجزائرية في محاربة الإرهاب. وتتركز معظم تدريباته الشاقة والصارمة إضافة إلى الجزائر في روسيا وألمانيا وفرنسا. ليذهب محللين عسكريين للقول إن أفواج المناورات العملياتية الجزائرية باتت تتضمن النسخة العربية من دلتا الأمريكية إضافة للنسخة الأخرى من ألفا الروسية، حيث تشتمل مهام أفواج المناورات على مكافحة الإرهاب وتحرير الرهائن، إضافة إلى خوض حروب العصابات والقبض أو القضاء على الأهداف ذات القيمة العالية، مع حماية ومرافقة الشخصيات الهامة وتفكيك المتفجرات. كما يوكل لهذه الأفواج تنفيذ أعقد العمليات الخاصة داخل الجزائر وأن اقتضى الأمر خارجها. وما زالت من أشهر العمليات لهذه الأفواج اقتحام وتحرير الرهائن في أزمة الرهائن بعين أمينة، وعملية تعقب مختطف الرهينة بيار غوردي. سرايا الموت. اصطلح خبراء عسكريون جزائريون على تسمية سرايا وفصائل أفواج المناورات العملياتية بفرق الموت، جراء القوة الضاربة التي تتمتع بها هذه الأفواج، التي تنقسم إلى سرايا المهام الخاصة والتدخل والاقتحام والتدخلات التقنية، إضافة إلى سريتي المطاردة والحماية الشخصية. بينما تتضمن الفصائل القنص والمتفجرات والغطس والعمليات الهامة والمعدات والتجهيز. ومن أشهر الأسلحة المعروفة لأفواج المناورات العملياتية مسدسات كاراكال EF وغلوك 17، إضافة إلى بيريتا 92 وماكاروف. ومن بين الأسلحة الهجومية رشاش بآم 89 المحدث وAKMS، إضافة إلى زاستافا. كما يشتهر رجال أفواج المناورات بدقة تصويب تكاد تكون بدون أي هامش خطأ، باستخدام بندقيات قناصة ساكو TGR وأم 93 بلاك إيرو. فيما يشتهر رجال الفوج باستخدام قاذف القنابل AGS 30 وRPG 7. أما أجهزة الاتصال فباتت من التطور أن كل فرد من الأفواج يحمل معه جهاز التشويش على القنابل وشاشات للتواصل وكشف الأهداف والتصوير، إضافة إلى مناظير الرؤية الليلية والتهديف. بينما يشمل التجهيز الفردي ملابس بتمويه ليزار ب4 ألوان للشمال،
ونسختين وودلاند على الأقل للجنوب، وخوذات PS-GT من الجيل الجديد بوزن أقل، وشاشات معلومات مع سماعات تكتيكية، وقفازات عازلة وسترة تكتيكية وأخرى باليستية واقية من الرصاص، مع زجاج الحماية وحاملة صفائح وبزة تفكيك القنابل. ويبقى من أهم ما حصل عليه رجال الأفواج العملياتية الجزائرية مؤخراً شاشة تصويب جعلت تقنيات الرام تقترب من الكمال، مع التدريب المستمر على ردات الفعل السريعة والدقيقة في الميدان. وأنت هل تعرف قوات خاصة أخرى جمعت بين تقنيات دلتا الأمريكية وألفا الروسية؟